السلام عليكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم على قناتكم اس في تي في. واليوم جبت لكم واحد البرنامج، واحد الموضوع اللي كتير مهم بالنسبه للناس اللي باغيين يهاجروا الى الديار الالمانيه، الناس اللي عندها فكره ديال الهجره من البلاد. هذا الفيديو راه ديالكم شباب وشابات، وهذا الفيديو خصوصا هذا بغيت نعطي واحد دفعه تحفيزيه للشباب والشابات اللي كيقلبوا على كيفيه الهجره بطرق قانونيه. انا ما كنشجعش على الطرق الغير قانونيه وداكشي ديال الحريق، انا كنشجع على الطريقه القانونيه باش الواحد ما يتكرفس، الواحد ما يتعذبش، لانه راكم عارفين بلا ما نكملوا في سميتو كلشي راه عارفينه. هذا الموضوع ديال اليوم خصوصا طريقه ديال الهجره بواحد الطريقه يعني ذكيه، الواحد يخدم عليه واحد شويه ويكون ان شاء الله الخير. هذا الفيديو كيف ما قلت لكم خاص بالناس اللي باغا تهاجر الى المانيا عن طريق التكوين المهني. انا ما نقولش التكوين المهني وديك كاين واحد البروغرام واحد اخر ديال مثلا الواحد ياخذ واحد الفيزا 6 شهور، يا اما يقلب على تكوين مهني ولا يقلب على مثلا عمل. لا، هذا يعني نظام جديد، و يعني ماشي بحال الانظمه الاخرين. وكاين سميتو النظام ديال الهجره اللي غديروا المانيا وغتبدا فيه في 2020 شهر مارس، بدايه شهر مارس 2020. هذا البروغرام اللي غنقول لكم في هذا الفيديو غير البروغرامات الاخرين وغير البرامج اللي كتعتمد الحكومه الالمانيه لجلب مثلا العمال، او مثلا الواحد اللي بغى يجي يقلب مثلا على اوس بيلدونغ كيف ما كيقول بالالمانيه، يعني هو التكوين المهني ولا شي حاجه بحال هكا. لا، الوغ نرجعوا للموضوع ديالنا. الموضوع ديالنا هو الهجره عن طريق التكوين المهني. نشرح لكم كيفاش. اسيدي المغرب داير شراكه مع المانيا في واحد البرنامج اللي جديد. كنعاود لكم نقول لكم راه جديد، هذا البرنامج راه ما كانش من قبل. برنامج استقطاب اليد العامله عن طريق التكوين المهني. يعني الواحد كيفاش، يعني الواحد يجي يقدر يدير تكوين مهني هنا في المانيا ومن بعد يقدر يخدم به. وهذا التكوين المهني اللي غدير راه فيه مميزات بزاف، والجميل في الامر ان هذا البروغرام هذا يعني ممول من طرف الحكومه الالمانيه، ولا هادشي الشراكه اللي غدار بين المغرب والمانيا. الو باش ما نطولش عليكم، الشراكه ديال بين المغرب والمانيا كاينه ما بين انابيك، كتكونوا نتوما راه عارفين الانابيك، يعني المكتب الوطني لإعادة الشغل والكفاءات، وبين جيز، يعني جي اي زد بالفرنسي. جي اي زد شنو كتعني؟ جي اي زد هي جيزلشافت für internationale Zusammenarbeit. انا نشرح لكم دابا شناهي، خليكم معايا. الا كنتو تشوفوا هذا بي دي اف، غتبان لكم كيز هنايا الفوق، هنايا هاي كيز غتبان لكم عاوتاني كيز هنا. بارتناريا جامانو ماروكان بور لا فورماسيون، يعني شراكه المغرب المانيا بالنسبه للتكوين. appel la candidature pour une formation professionnelle en alternance en Allemagne. يعني هما دايرين واحد عرض ديال استقطاب مشتركين اللي غيديروا التكوين المهني فورماسيون بروفيسيونيل او الاوس بيلدونغ بالالمانيه بالتناوب في المانيا اون الترنونس اون المان. فاش هاد البروغرام شنو شامل؟ هي كيزيل شرحت لكم دابا شي شويه. البروغرام شنو شامل؟ البروغرام اسيدي شامل كونستركسيون دو باتيمون، يعني بناء، كونستركسيون دو فينيسيون انتيريور. يمكن كيعنيو به انك مثلا الدار ملي كتبنى من الداخل، يعني فينيسيون ديال الحيطان، ديال الزليج، الارضيه، كلشي واقيلا كيهضروا. المهم تقلبوا على الكونستركسيون اي فينيسيون انتيريور، غتكون هي ديك فينيسيون انتيريور، يعني كدير الفينيسيون المعروفه، حنا كنقولها الفينيسيون. جيني سيفيل معروفه،
كونستركسيون ميتاليك معروفه حتى هي. الناس دي كونستركسيون ميتاليك راه هما عندهم حظ كبير، لانه علاش؟ لانه كاينين مهن اللي ما كيخدموهمش مثلا الناس ديال الاتحاد الاوروبي مثلا. علاش هادشي؟ علاش هما مثلا كيستقطبوا اليد العامله من الدول مثلا العربيه ولا الدول الخارجيه مثلا. ماشي بالضبط بيكون دول عربيه، تقدر تكون دول اوروبيه غير يعني غير منتميه لدول الاتحاد الاوروبي. كيستقطبوا هذيك اليد العامله لانهم عندهم خصائص. بحال كيما دايرين هنايا، كما كتشوفوا هنا كونستركسيون ميتاليك. ها هي كويزين. الدومين ديال لوطيلغي وداكشي راه يعني مطلوب بزاف. كويزين، اوتيلغي، وريستوراسيون، هادو هما لي دومين اللي طالبينهم. الوغ نرجعوا الفيش ديالنا. الفيش اسيدي قال لك في الكونستركسيون مثلا dans le cadre du partenariat germano-marocain. المهم offre aux jeunes marocains la possibilité d'effectuer les formations en alternance suivante en allemand en Allemagne. المهم construction، اول حاجه دايرين construction داير لك فيها professionnel de construction de bâtiment، يعني maçon constructeur en béton armé يعني كل ما يتعلق بالبناء. professionnel de construction de finition intérieure، stuccateur، carreleur، constructeur à sec، chapiste. هادو هما المهم داكشي ديال اللي متخصص في الفينيسيون ديال الانتيريور ديال الداخل ديال الديور، داكشي ديال الباتيمون. راه مكمله بي، راه تقريبا نفس لو دومين. بروفيسيونيل اون جيني سيفيل كونستركسيون روت بيبيلين. هادشي ديال الجيني سيفيل يعني غتكون داخل فيها حتى اش كيقولوا لهم الاعمال، يعني الاعمال اشغال العموميه، جيني سيفيل داكشي. دي بروفيسيونيل دو لا كونستركسيون ميتاليك اللي المعروف كونستركسيون، صحاب كونستركسيون ميتاليك داكشي. هي كونستركسيون ميتاليك راه يقدر يكون فيها حتى شودروني ولا ما عرفتش كيقولها. المهم ما عرفتش داك لي سبيسياليتي اللي كاينين، تخصصات. يقدر يكون فيها صحاب السودور، صحاب لارغو، راه معروفين صحاب كونستركسيون ميتاليك. الو اوتيلغي، توريزم، ريستوراسيون يعني كاين او اف جي. هادو هما التخصصات كاملين. كويزينيي، كويزينيير، يعني هادشي راه دراري ودريات، راه ماشي غير دراري ولا دريات، راه لكلا الفئتين او كلا الجنسين. اف بروفيسيونيل ديال الاوتيلغي، بروفيسيونيل ديال ريستوراسيون. اوكي. هاد الفورماسيون بروفيسيونيل الاوسبيلدونغ ولا التكوين المهني كيفاش غيكون ما بين جونفي جويي 2020، ما بين يناير وشهر 7 جويي يعني يوليوز 2020. Les candidats sélectionnés bénéficieront au Maroc d'une préparation linguistique et interculturelle à temps plein pendant 6 mois avant de commencer l'apprentissage en Allemagne. هاد الباراغراف هادي اخوتي، هاد كتبدا من اونتر جونفيي حتى اون المون. ها هي هنا كتبان لكم هاد الباراغراف نسيليكسيونيها لكم دابا. هادي يعني لو بروبليم راه ها نتوما الا قريتوها راه غتعرفوا باللي اش باغيين يديروا هاد الناس ديال الكيز. باغيين يشدوا دوك الناس اللي غيتسيليكسيوناو ولا غيتختاروا من الناس اللي غيقدموا الكونديداتور ديالهم، غادي يشدوهم وغيديروا لهم بريباراسيون. ها هي كتبان لكم بريباراسيون، ها هي linguistique, préparation linguistique et interculturelle à temps plein pendant 6 mois. نشرح لكم شنو هي préparation linguistique interculturelle. préparation linguistique هي اللغة. linguistique جاي من لا لونغ، يعني شنو غيديروا لك هاد الناس؟ كيشدوك اسيدي غيبريباريوك، غادي بريباريوك بالنسبة لا لونغ. يعني شنو هي معناتها؟ انك غتقرا اللغة الألمانية. هذه يعني بس زوينه، يعني زوينه البروغرام وعجبني بزاف قسما بالله، لانه فيه كيبريباروك هاد الناس هادو كيبريباروك لينغويستيكمون يعني باللغويا، وانتركولتوريل. شنو كتعني فيها؟ يعني حتى التقاليد والاعراف ديال المانيا قبل ما تجينا خص تكون، يعني انه اي بلد غتهاجر ليه على الاقل خاصك تكون عندك واحد لا باز، يعني خاصك تكون عندك واحد اش كيقولوا لها، يعني واحد
واحد الفكرة على فكرة عامة على مثلا البلاصة اللي غتمشي ليها، سميتها، شنو هما دوك العادات والتقاليد ديالهم، شنو هو اللي كيبغيو تما، شنو هما اللي ما كيبغيوش، يعني هكا الواحد كتكون عنده واحد النظرة شاملة. هي اللي داروها هي هادي، اسمحوا لي، انتر كولتوريل. ها هي هاد انتر كولتوريل طون بلان لمدة 6 أشهر. 6 شهور غيديروا البريباراسيون linguistique interculturelle. Alors, la préparation comprendra des cours d'allemand pour atteindre le niveau B1. يعني هاد البريباراسيون غيكون شامل فيها دي كور، يعني دروس لغوية للغة الألمانية، يعني لغاية المستوى باء واحد. وباء واحد مستوى يعني ماشي شي حاجة اللي صعيبة، الواحد من غيبريباري ليه وغيقراه راه ما غيجيه صعيب، راه والله ما غيجيكم صعيب، راه سي سامبل. غتقراه، غتمشي ايطاب بار ايطاب. ولكن نصحكم واحد الحاجة اللي غتقراو مثلا الواحد الا بغى يتعلم شي لغة، ماشي خاصو يخصص، مثلا خصص واحد الساعتين في النهار يلتزم بها، واحد الساعتين في النهار يلتزم بها ويبقى غادي معاه بحال هكاك ويقرا. وزيد عليه مثلا لي بارول ديال لا ميوزيك مثلا، ويسمع لا ميوزيك بديك اللغه مثلا الالمانيه. غتدخل تقلب على الموزيك ديال الالمانيه، المغنيين الالمانيين ولا شي حاجه بحال هكا. علاش؟ باش كيولي عندك حتى داك النطق، كتعلم النطق ديال الكلمات الصحيح ياك، وكتسمع كيفاش كتنطق الكلمه وكتبقاش عندك مشكل. عندك كذلك كتوبه مثلا، تقرا ديال كتوبه ديال الدراري الصغار. شي ديال الدراري الصغار غتعلم لانك انت بادي من الزيرو، خاصك شي حاجه اللي تكون سهله وغادي وكتصعب. يعني دوك الكتوبه ديال الدراري الصغار مثلا ولا داكشي، غتعلم اول حاجه النطق، تعلم كيفاش كتقرا الكلمه، لان الالمانيه فيها كلمات مركبه. مثلا كتلقى كلمه واحده كتعبر على 3 كلمات. يعني كتلقى كلمه واحده فيها 3 كلمات، ولكن هي كتعني غير كلمه واحده. اسمحوا لي غلط في التعبير. يعني 3 كلمات كتجمع كتعطينا كلمه واحده وكتعني لنا حاجه واحده، ولكن ترجمناها حرفيا ما تعطيش، ما تعطينا واحد المعنى اخر. المهم ما علينا. كي راه نكملو ainsi que la préparation à la vie quotidienne intégration dans une entreprise. شا هاد الناس هادو هما غيانتيغريوك. ها هي نقراو من هنا بعدا حتى لهنايا. لا بريباراسيون كومبروندرا دي كور d'allemand كيف ما قلنا ان غتمشي حتى النيفو باء واحد B1، او شي يقول لي بالالمانيه B1. كادر اوروبيان كومان دي لونغ. هاد كادر اوروبيان كومان دي لونغ 100% غتكون استغفر الله العظيم، ما استعرف نزيد. المعهد جوتhe معروف، معهد جوتhe معروف، هو اللي غيتكلف بهاد القضيه. معروف هذيك الانترناسيونال في اي دوله من دول العالم كتلقى هاد المؤسسه او المعهد لتعلم اللغه الالمانيه اللي كيكون معترف به من طرف السفاره الالمانيه بالبلاد ديالنا، مثلا ولا الجزائر ولا تونس ولا ليبيا ولا مصر الى اخره. المهم هذا هو البروغرام كما قلت لكم. جيز نخلي لكم في صندوق الوصف سميتو الموقع اللي تدخلوا منه باش تشوفوا هاد المعلومات، حيت كاين واحد الفورمولير اللي خاصكم تيليشارجيوه، فهمتوني؟ الوغ كاين واحد فورمولير اللي غندير لكم واحد الرابط تحت في صندوق الوصف، لا تدخلوا ليه وغتشوفوا هاد المعلومات اللي قلت لكم، تقراوها على خاطركم باش تعرفوا نتوما كيفاش تخدموا داكشي. وكاين واحد الفورمولير اللي مهتم، الفورمولير خصك تعمرو وتصيفطوا لهم في اقرب اجل. الوغ هنايا نجيو سيدي بروفيل روكي. اش باغيين هاد الناس؟ يعني شنو بغاو؟ على كيفاش غنقدموا لهاد العرض هذا؟ وشنو هما طالبين منا؟ الوغ شنو طالبين منا؟ يكون عندك نيفو ديتود او مينيموم نيفو باك. هادي نيفو باك معروفه شناهي. او يكون عندك ديبلوم ديال فورماسيون بروفيسيونيل دون لو ميتي سيبلي او اون ريلاسيون افيك لو ميتي سيبلي. شنو معناتها؟ يكون عندك السيدي الا ما كانش عندك نيفو باك، نيفو باك افيك لا سمحوا لي، يكون عندك نيفو باك زائد ديبلوم ديال لو اف بي بي تي، راكم عارفين، ديال فورماسيون بروفيسيونيل، تكوين مهني في شي ميتيي، مهنه من هاد المهن اللي ذكرنا هنايا. ها هما راه باقي نديرينهم هنا فوق شي كونستركسيون هادو كاملين. او
تكون مهنه اللي كتكون قريبه للدومين ديال سميتو الدومين لو ميتي سي او اون غولاسيون افيك، او عندها علاقه هذيك المهنه اللي هما طالبين. هكا نكونوا متفقين. راه عاطين اكزومبل، راه ميتي اونتر بارونتيز بين قوسين ميتي دو لوتيلري او ميتي دو لا كونستركسيون. راه مهم. الوغ شنو اخر عاوتاني؟ بون نيفو اون فرونسي. غيكون عندك بون نيفو اون فرونسي مينيموم بي 1. فرونسي راه كنا كنقراو فرونسي من الابتدائي حتى لافاك. اللي ما دارش ادب العربي وداكشي. بون نيفو اون فرونسي يكون عندك المستوى بي 1. وخوتي راه المستوى بي 1 والله ما صعيب، والله حتى ساهل، قسما بالله اي واحد يقدر يجيبو. يعني ساهل يبريباري لي شي واحد شويه في الدار، وهاديك الساعات ان شاء الله يكون خير. يعني بغيتوني نحط لكم كيفاش بو با تبريباري النيفو بي 1 مثلا، ولا تبريباري سميتو ان تيست ديال الفرونسي اللي غيطلبوا وقيلا تي سي اف ولا تي اف، ما عرفتش بالضبط. مهم ان شاء الله المره الجايه الفيديو الجاي نوريكم كيفاش تبريباريو سميتو المستوى البي 1 ديال اللغه الفرنسيه. قال لك بون نيفو فرونسي بي 1 مينيموم، يكون عندك مستوى بي 1 في الفرنسيه او سلاش، او اللغه الانجليزيه يكون عندك او مينيموم، يكون عندك على الاقل مستوى اجوج. مستوى اجوج. المستوى اجوج في اللغه الانجليزيه كذلك ليس صعب، اي واحد ياخدو الا خدم عليه، اي واحد ياخدو، راه ساهل. والمره الجايه ان شاء الله مني غندير لكم الفيديو ديال كيفاش تبريباري اللغه الفرنسيه، غندير لكم مع واحد الكادو ديال واحد الموقع اللي تقدر تقرا فيه اونلاين ديريكت، غتقرا فيه اللغه الانجليزيه، ولكن يعني ما تخلص حتى شي حاجه، وغتاخد شهاده في اخر المطاف. المهم قلنا في سميتو في اللغه الانجليزيه وداك الشيء كما قلت لكم. غنحط لكم ان شاء الله واحد الفيديو اللي غيكون فيه كيفاش تقرا اللغه الانجليزيه من دارك، من بلاصتك، من البيرو ديالك، بلا ما تمشي لا مدرسه لا والو. كور يعني غيكون بروفيسيونيل. غتقرا اللغه الانجليزيه يمكن تكون احسن من ديال الليسي عندنا كاع، يعني احسن من ديال الجامعات. وغتقرا في جامعه اللغه الانجليزيه تقرا في جامعه امريكيه معترف بها، وفي اخر المطاف غدير واحد الامتحان الا نجحتي غتتوج بان واحد ديبلوم، وهذاك الدبلوم معترف به عند الجامعات العالميه، يعني كمرجع، يعني ويعطوك السيري ديالو وكلشي فيه، يعني كلشي بالاي دي ديالك. كيكون كل واحد عنده اي دي كتقدر تطبعو تحطو يعني في الدوسي ديالك. تقدر مثلا واحد ما تعرف اش كاين، واحد يبغي يقرا مثلا برا ولا شي حاجه، هذيك الشهاده تقدر تعاونو من ياخذها. الو نكملوا. قال لك ولا اللغه الالمانيه مستوى A1 على الاقل، وكذلك نقول وكنرجع نقول لكم المستوى هو A1 في اللغه الالمانيه. راه هو المستوى اللي كيديروه الناس اللي باغيين يديروا الالتحاق بالزوجه، يعني التجمع العائلي. مثلا واحد مغربي مزوج بالمانيه، ولا مغربيه مزوجه بالمانيا، ولا جزائري مزوج بالمانيا، ولا شي حاجه بحال هكا. مني كتبغيو ديروا التجمع العائلي باش تلتحق بالزوج ديالك، ولا باش تلتحقي بالزوج ديالك، كديروا المستوى A1 للغه الالمانيه. هذا ضروري وكتطلبوا لكم مثلا في السفاره. وهذا المستوى A1 راه ما كاينش ما اسهل منه، سهل جدا. تقدر تقرا غير بالابليكاسيون ديال لي زابليكاسيون ديال اللغه الالمانيه اللي كاين موجودين في بلاي ستور والاب ستور، والله العظيم. وتقدروا ديروه، يعني ديروا بروغرام ديالو، تاخذوا يعني تاخذ دروس ديال اللغه الالمانيه مستوى A1، وفي الاخر تمشي تاخذ مثلا دير تسجل في الامتحان ديال معهد جوت، تقيد فيه، تخلص وتجيب الشهاده ديالك. هذا ما كان بالنسبه للغات. والآن راه نمشيو العمر قال لك اسيدي من 18 ل 28 سنه حتى 31 ديسمبر 2019 الناس اللي عندهم 28 سنه
ماكسيموم يكونوا 31 ديسمبر 2019 قافلينها. الشرط واحد جوج ثلاثة. الشرط الرابع هو فيش انثروبوميتريك، هو الشفيز اللي كنقولوا حنا ديال البوليس اللي كتمشي كتخلص عليه وقيلا واحد 30 درهم في المغرب، تخلص واحد 30 درهم كتسنى واحد 4 ايام، لان ما عندك لا سوابق لا والو عدليه ولا شي حاجه، ما مشتوكش الله يسر في الحبس ولا شي حاجه. خاص يكون عندك الفيش ديالك خالي. كيف قلنا الفيش انثروبوميتريك ديال الشرطه ديال البوليس يكون يعني خالي من الله يسر الواحد ما يكونش مشتوت ولا يكون مثلا عنده سوابق عدليه ولا شي حاجه. الشرط الخامس ياك، واحد جوج ثلاثة أربعة الشرط الخامس هو disposition قالك disposition à s'intégrer entièrement au processus de travail et aux réglementations des entreprises de formation en Allemagne. يعني الواحد يكون قادر على يعني التأقلم مع جو العمل يعني جو العمل والقوانين ديال الشركات وحتى ديال التكوين بألمانيا. هذا ما كان اخوتي. عندك 5 ديال سميتو نيفو ديال البكالوريا والدبلوم كيف ما قلنا، فرونسي بي 1 او مينيموم، ولا لونجلي ا 2 مينيموم، ولا الالمانيه ا 1 مينيموم. العمر ما بين 18 28 سنه. وفيش انثروبومتري ديال الشرطه ديال البوليس. وعندك كما قلنا اخيرا الشرط ديال الانتغراسيون او التاقلم مع جو العمل في الشركات الالمانيه وقوانينها. الوغ هنا هو الدوسي دو كونديداتور. هنايا هو اللي غنخلي لكم في رابط الوصف لتحت غتلقاوه. قال لك دوسي دو كونديداتور ا بريزونتي او مومون دونتروتيان دو سيليكسيون، حيت كاين غيكون واحد لونتروتيان دو سيليكسيون. هاد لونتروتيان دو سيليكسيون هو اللي غيسيليكسيونيو فيه، يعني غيختاروا الناس اللي غيكونوا يعني عندهم هاد البروفيل هذا اللي كيحققوا هاد الشروط هادو غيتعزلوا نورمال. وهذه راه الشركه المانيه، يعني شراكه ما بين المغرب وما كاينش داكشي ديال باك صاحبي وداكشي. يعني الواحد يكون عنده واحد الثقه في النفس يبريباري سميتو ان اونتروتيان، لانه ماشي غيسولوك في هذا لونتروتيان، غيسولوك على مثلا الدبلوم ديالك شنو قريتي فيه. يعني كل تخصص غيسولوك، يعني يشوفوك واش عندك فريمون، عندك واحد الباجاج عندك في راسك، يعني عندك واحد المعلومات اللي في راسك اللي قريتيها ديجا. وغيسولوك مثلا على اللغه ديالك كيفاش غيدير لك واحد تيست، يعني في هذيك مثلا ملي غتوريهم من الشهاده داكشي راه سي نورمال غيدير لك واحد لونتروتيان عادي، مقابله يعني بالفرنسيه ولا الانجليزيه ولا الالمانيه. الواحد غير عفوني غير بريباري، يعني الواحد غير بريباري ما يخافش، ما تكونش عندكم هذاك النقص في في اش كيقولوا يعني عاود نستعرض كيف شوفنا الكلمات. الثقه في النفس، الثقه في النفس ديما تكون عندكم طالعه، ما تكونش ما تقولش لا حكا نمشيو ناري غيسولني وهادي لا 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 لا. بريباري، دخل للانترنت كتب ان اونتروتيان كيفاش كومون غيسير ان اونتروتيان، ولا كيفاش يعني مثلا كتب بالعربيه كيف نعملوا مثلا مقابله ناجحه بحال هكا. وغيعطيوك بزاف ديال سميتو ديال لي زونتروتيان. غتدخل تقلب وغتشوف. المهم ما علينا، رجعوا دوكيمون اوبليغاتوار. غادي يكون دوكيمون اوبليغاتوار او مثلا الاوراق الاجباريه اللي خاص باش تدفع بهم الكونديداتور ديالك. هما اول حاجه الفيش دو كونديداتور، يعني واحد الفورمولير، هو دوكيمون تيليشارجابل ابارتير دو ليان، هو اللي غنحط لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. هاد سميتو هاد الفيش ديال الكونديداتور غتكون فيه عباره عن معلومات ديالكم كاملين. معلومات راه وقيلا تيليشارجيتو ونشوفو. المهم نشرح لكم هادي ونشوف واش باقي عندي. هاد الفيش هذا غيكون فيه معلومات ديالكم وداكشي كامل اللي خاصكم تعمروه بالحرف الواحد، وما ديروا حتى شي غلط. ما ديروش حتى شي غلط. وديما قبل ما تكونفيرمي ولا قبل ما تامبريمي ديما دير واحد كونترول 2 ولا 3 فوا باش تكون متاكد بانك ما درتي حتى شي غلط، لان بعض المرات كيكون غير غلط صغير حرف ولا شي حاجه كترفض لك الطلب ديالك. لان يعني الواحد خوتي خاصو يكون شويه يعني ما يكونش خفيف برزانه، يثبت وان شاء الله يكون خير. كوبي سيرتيفي كونفورم دو لاتيستاسيون دو نيفو ديتود.
يعني خاصك تجيب شهاده، هاد الشهاده كتدل بانك كملتي حتى النيفو باك، يعني نيفو بكالوريا، يعني ما شديتيش لشهاده البكالوريا وكملتي حتى النيفو بكالوريا. الناس اللي عندهم نيفو بكالوريا كيفاش غدير لها؟ سهله، غتمشي للمؤسسه اللي كنتي كتقرا عندها اخر حاجه، ليسي سوا حر سوا بيبليك، عمومي ولا حر. غتمشي عند الحراسه العامه وغتقول لهم السلام عليكم، السلام، بغيت شهاده مدرسيه. وما غيرجعوا السجل ديالك، مثلا لنفترض مثلا واحد قرا نيفو باك اسيدي في 2007 وما كيرجعوا للارشيف 2007، كيجبدوا هذاك الدوسي كامل، الملف ديال 2007 كامل، وكيجبدوا السميه ديالك، كيخرج كيكتب لك شهاده مدرسيه ولا نبينا عليه السلام. Copier certifié conforme du diplôme de formation professionnelle. يعني كوبي سيرتيفي راه غدير لها خويا، كوبي سيرتيفي كيفاش غدير لها؟ الشهاده مدرسيه راه سي نورمال تعطى لهم بحال هكاك، ولكن الدبلوم ما يمكنش تعطيهم دبلوم كارطونه، ما تقدرش تعطيهم دبلوم. الوغ شنو غدير؟ غتاخد فهاد كوبي سيرتيفي كونفورم دي ديبلوم، غتاخد اسيدي كوبي، يعني غدير فوتوكوبي لهداك الدبلوم ديالك وغتمشي للمقاطعه وغتليغاليزي، غتصادق عليه. هكا حنا مفاهمين. ندوزو للطرف الثاني ديال الدوكيمون اوبليغاتوار، الوثائق المطلوبه المهمه. كوبي سيرتيفي كونفورم دو لا كارت ناسيونال ديدونتيتي، هادي معروفه، لا كارت ناسيونال غدير كوبي، غدير فوتوكوبي وغتمشي غتليغاليزيها كما غتليغاليزي الدبلوم ديالك. فيش انتروبوميتريك سون مونسيون، ما عرفتش سون مونسيون شنو عناو بها. الوغ الفيش دو انتروبوميتريك راه غتعطي لهم هكاك، يعني غتخلصك 30 درهم، غتسنى 4 ايام، غتمشي عند السونطرال ديال البوليس، غتاخدو غتشيريه وغتعطي لهم بحال هو الاوريجينال، زائد فوتو زائد صوره. هادشي اللي كاين اخوتي. هما هنا واحد الحاجه قال لك نوتا بيني une seule postulation pour un métier est possible dans le programme, l'envoi de plusieurs dossiers pour des métiers différents dans le cadre du projet partenariat germano-marocain pour la formation entraînera l'élimination de la candidature. قال لكم اخوتي هاد البروغرام تقدر تبوستيلي له ولا تقدر تقدم عليه المره واحده فقط، مره واحده، une seule postulation هاهي pour un métier est possible dans le programme. وقال لك الا صيفطتي بزاف ديال لي دوسي ولا بزاف ديال الطلبات وديال تدفع، راه كتاليمينا. هاهي اليميناسيون هاهي دو لا كانديداتور، يعني غتاليمينا الصراحه بالرجوله كما كنقولوا. يعني الواحد يركز على داك الميتي اللي باغي يمشي لها مثلا، واللي حاس براسو انه عنده غيعطي فيها، واللي عنده دوك الشيء اللي كانوا طالبين هنايا، اللي طالبين هنا، اللي حاس براسو انه غيعطي، يقدم الدراري يقدم، ما يقولش لا حقا غيدير، لا قدم اخويا، راه ما عرفتي شنو كاين، ما عرفتي شنو كاين والله العظيم. هنايا واحد الملاحظه، سي فو بوسي دو كالفيزيو، الفيش ديالك هذاك الشيء الكانديداتور والكوبي ديال لاكارت ناسيونال وتزيد عليه سيفي. السيفي ضروري، اي واحد خصو يكون سيفي، اي واحد خصو يكون عنده سيفي، ماشي تا غتكون عندك سيفي ديالك مصايبو في الوورد، فيكسي عندك مثلا في الايميل، اشاك فوا ملي كتبغي ترجع كترجع ليه، كتموديفي فيه، فهمتيني؟ ديما كيبقى عندك واحد كوبي ديالك في الايميل، ديما اشاك فوا كتموديفي فيه، يعني كيبقى عندك واحد الكوبي ديالك اوريجينال ديال سميتو ديال في الايميل. غدير الفيش دي كونديداتور رونسينيي، هو داك الفيش اللي قلنا هو هذا، ولا نخليكم في رابط الوصف ان شاء الله. كوبي ديال لاكارت ناسيونال، سي في، وكوبي ديال الدبلومات، داكشي لا كامل غتصيفطو على لادريس ايميل سويفونت guise.wp.2019@gmail.com. او بلو طار لو 6 نوفمبر، غنقول لو 6 نوفمبر لان البارح كان لو 6 نوفمبر، اليوم لو 7، ولكن باقيين دايرين لوفر، يعني باقيين دايرين هاد البروغرام في السيت ديالهم. دابا نخلي لكم حتى هو سميتو في رابط الوصف، في صندوق الوصف او رابط الوصف. هاد سميتو ما حدهم باقيين دايرينه، ما حدهم، حيت باغفوا كيديروا هاد مثلا اخر اجل هو 6 نوفمبر ولا شي حاجه، ولكن راه باقيين كيدفعوا الناس، ما عرفتش انا علاش كيديروا هاد البلان هذا. المهم ما علينا، حنا ما نديوش على هاد الهضره هادي. ادفع سيدي ماشي مشكل، ما كاينش مشكل، دفع. Seuls les candidats présélectionnés sur dossier seront convoqués aux entretiens de sélection.
الناس اللي تختاروا هما اللي عيطوا لهم بار ايميل ولا بار بوست ولا بار في التليفون، راه هما اللي غيتكونفوكاو قال لك لونتروتيان ديال الاختيار ديال السيليكسيون اللي غيختاروا الناس اللي غيختاروا. المهم هذا هو الشرح ديالنا كان اخوتي. ما تبخلوش علينا بجيم وابوني وبارطاجي حتى هي. لاشين راه باقا جديده وما كرهناش الدعم ديالكم. انا ديما اشاك فوا ان شاء الله غتبقى ديما نقلب على وسائل الهجره الشرعيه والقانونيه، وان شاء الله انا ما نبخلش عليكم، واي حاجه غنبارطاجيها معكم، وشعارنا لا للإحسان.